على هادو اللي ديلان. اذا لازم علينا هذا الموظف اللي هضرت عليه انت، هضرت عليه اللي يحس روحه الاز في هذه الشركه ولا في هذه المؤسسه ولا في هذا وين راه يخدم، معليش وين راه يخدم، كي تحط روحك الاز وراك قادر توكل الفاميليا تاعك وراك تقدر تنيغوسي السالير تاعك، تقدر باغ اكزومبل لما عجبكش تقول اللي راك موظف عنده، تقول يا ودي انا مي حايب نزيد في السالير، شوف لي كيفاش نزيد، اسكو نزيد خدمه، اسكو تزيد لي خطره انا ماشي رايك فيني، باسكو بصح لازم تبروفيلو، لازم تبرهن باللي انت تستحق سالير كثير من هذاك باش ما توليش عبء على المؤسسه. باسكو انا بور موا لا ريسورس هيومان سي ان انفستيسمون، سي با اون شارج. ولكن انا عارف باللي لي فينانسي يزعفوا كي نهضر هكذا سي، مي انا بور موا لا ريسورس هيومان ماشي اون شارج، باسكو لا ريسورس هيومان راهي تقدم اون فالور اجوتي كثر اون جينيرال كثر من السالير تاعها، صوف هادو لي كا كيما رانا في كورونا كاين اللي راه يخلص وما يخدمش، دونك هذه سي دي ميزور اكسيبسيونيل بور دي كا اكسيبسيونيل، باسكو هذه سي دي كا دو فورس ماجور ماشي مي سينون بزاف لي زومبلويي يخرج كما قلت انت مانيش عارف فينومين دو مود، يقول لك لا مود راهي تاع لي ستارت اب نروح ندير ستارت اب، لا مود راهي تاع لي سيبر كافي بداو يديروا كاع لي سيبر كافي لا تشفى عليهم بداو وحنا رب التقليد. اصبر قال لك سوبيرات فيها السوارد، يا سبحان الله تلقاك شغل سوبيرات بين سوبيرات وسوبيرات دو سوبيرات بيناتهم سوبيرات واحده ما تخدمش، سبحان الله. ولا كافيتيريا حتى هما لي كافيتيريا اي والله بين قهوه وقهوه كاين زوج قهاوي واللي قاعدين فيه شكون حابين يديروا لونساج، ما تمسخرش بينا وشرب صاريه الشاي يا بدينا قعدنا في القهاوي حتى الواحد خلي لك ما ينطق ثاني حاجه حتى الواحد والله غير واحد لصق في الكرسي هاك كي تروح تلقى لاطراس تاع جمال يا زلمه. الواحد وعاش تما هذيك الفطره خير ربي تاع القهوه والله، يا بين قهوه وقهوه يا هشام خويا غير زوج قهاوي في نصهم قهوه وكامل قاعدين فيهم، شكون قاعد فيهم الا من رحم ربي حبيبات لي تلقى سماك شغل صعيبه عليه تحكمت عليه يقعد في القهوه، مي بوكو بليس اللي ما يدير والو، واحد 27 سنه مازال باباه واختو وامو يشريوا له في الدخان والدنيا من هيك واش قاعد يحكي على لونساج، وذوك تلقاهم انا جبت على القهوه حبست الدخان حبست كلش، دوك تلقاهم يحكيوا على ستارت اب. ما سبحان الله ما تمسخروش فينا. لا هي اسمح لي يعني هي لونتربرونيا لازم الانسان اللي يحب يروح في لونتربرونيا سي با اون مود، باسكو لي مود كي تديمودا راك تحصل، الا باش راك ترفدها كوم اون مود نهار اللي تديمودا تحصل، وكي تحصل خمم باللي عندك الناس اللي تخدم معاك عندهم عائلات راهم يوكلوهم، ما تقدرش تحصل ترفد سوا الحق الشك وتروح، ما عندكش وين تروح، باسكو تم راك لونسيت المؤسسه تاعك، ما تقدرش تقول لهم سمحوا لنا حنا غلطنا وتكلوا على ربي كل واحد يروح لا لازم دير الماكسيموم او ربي اللي جابها مكاتب الله. هي سي فري مكاتب الله، بصح الواحد ماشي يريسكي هكذا شغل غير ان فينومين دو مود غير باش يقول في حومته باللي انا اونتربرونور، ولا باش يقول عندي كوزان تاعو ولاد عمو بنات عمو ولا اخر باش يقول باللي انا مؤسس شركه ناشئه يدير في ستوري الدنيا شغل عم باك تلقى الفولورز تلقى النمبرز تاع لايكس ولي كومونتير والدنيا تقول ربي يبارك الدنيا، تولي شاك في روحك انت والله، تولي شاك في روحك باللي كنت والله غير مشروعك اللي فاشل، وتلقى واحد اخر الانستغرام تاعو بالك عنده واحد 150 ابوني برك وشي هكا ربي يبارك غير يطلع. ما شغل ارض الواقع الديجيتال غلب على الواقع، حتى عاد اللي صحيح تسمى لي صحيح في ارض الواقع واو حاكم طريقه الصحيحه، ولا غير حتى تلقاه يتوسوس ويفشل يقول لك بالك انا اللي غلط.
ايكيليبري بشويه ليكيب. هذه عالميه في اللي كيقاطعك. شفت حكايه ربي سبحانه اسمع الشايب، ربي قال لك وما اوتيتم من خير فهو من الله وما اوتيتم من شر فهو من انفسكم اخويا. بدات تمسخر بيا، جابها لي دي سالفي، جابها لي تمسخير الدنيا، ومن بعد تقول لي هو ربي كتب، ومن بعد تعشي انت 4 عباد بالك حبسوا خدمتهم باش يدخلوا يخدموا عندك، تعشي مطيشهم داخله في بعضهم، تقولوا ما والله غير ثوره في الله تعالى كتبها. دي طبق علينا هاي. لا هذا انا شاك نقول لهم، نقول هادو باغ اكزومبل لونساج ولا نقول له خمم الحاجه الاولى اللي تخمم فيها، سي كو الناس اللي تخدم معاك عندهم فاميليات، ماشي انسان راهو غير هكذاك برك راه مطيش في الطريق. هذيك الفاميليا راهي تاكل من هذا الصالير هذا. كي تخمم باللي راك دير مؤسسه ناشئه ودخلته يخدم معاك، لازم تخمم اسكو تقدر توفر له الصالير تاعو جوستومون بوندون مينيموم 6 شهور. عندك مينيموم 6 شهور تاع الصالير به بلي ديكلاراسيون باش ريغلو، باش نتفاهموا. الحاجه الاولى، انا كل كونساي اللي نمدو، عمري ما نمد كونساي باش تخدم في لانفورمال. خدمت انا فيه ايتوديون، تخدم هذوك دي بتي بولو، تتعلم. احنا كنا نتعلموا ماشي بروبليم. بصح انت تحب دير مشروع، ومشروع يكون قوي، ما تخدمش بالترافيك وتعاود تقول علاش ما وقفوش معايا. خاطر علاش ان كونساي في كامل لادمينستراسيون، في كامل البيروقراطيه الجزائريه، تلقى الناس فيها صافين. هذاك الانسان الصافي اللي يحب يعاونك سور لا باز الا انت تكون ريغلو، تكون مريقل كوارتك. بصح الا انت تكون الكوارتك عيوج، الا انت تكون الكوارت تاعك عيوج وتروح تقول له عاوني، واش يعاون فيك؟ يرحم باباك. دروك البروبليم انت راك غلط. دونك هذه نقول كامل اللي عنده مشروع باش يدير مؤسسه ولا لونساج ولا مؤسسه صغيره ولا متوسطه، ولا لازم تبازي البروجي تاعك على دو بون باز. اللي يقول لك باغ اكزومبل لا انا ما نديكلاريش لي زامبو، ما نجيش ما نديرش لي فاكتور، ما نديرش هذه. يا خويا انت راك غلط هنا، راك غلط، وانا انت تحب تغلط الله يسهل عليك. انا ما نكوسيونيش هذه الغلطه، هذه صعيبه باش تقدر تقول لواحد بلوطار من 4 سنين ولا 5 سنين تقول له لا وعاونوني وبجاه ربي وانا غلطت. لا دروك انت راك غلط، غلطه كبيره ماشي غلطه صغيره اللي يقدروا يعاود يسقموا لك الاوضاع ولا حاجه اخرى. هضر على اون ايدي. كاين بزاف اللي عندهم دي زيدي وما يحبوش يهضروا عليهم، يخافوا يهضروا عليهم، يقول لك يسرقوا لي ليدي. بزاف راهم يسرقوا ليدي، هذه لازم نخرجوا منها، لانه ليدي اللي راه عندك ما كاش اللي يدافع عليها في الميدان كيما انت. ما تعطيهاني ما نقدرش ندافع عليها. والحاجه الزوجه اللي لازم تعرفوها، ليدي ميم كي تخرجها يقدروا يسرقوها لك. صافي دير لو كا رفدوا لو كا تاع فيسبوك مع سناب شات. لي ستوريز خرجهم بسناب شات، وفيسبوك رفدهم وحطهم في انستغرام. ما لحد الان ما كان حتى بروبليم. بصح سي فري هي مورالمون سي با لوجيك واش داروا، ولكن اسكو سناب شات ابروتيجي هاد بروفي، اسكو بروفتاه، اسكو ما بروفتاش، حاجه اخرى. دونك هذه من الصعب كي تكون في الديجيتال، صعيب بزاف باش تبروفتي حاجه في الديجيتال. تقدر تبروفتي، تقدر تمشي لينابي باش لا مارك تاعك تبروتيجيها. الا سميتها سناب شات، بون هذيك راهي مسميه سناب شات، تسميها حاجه اخرى. دونك هذه صح لازم تروح لينابي. بصح ليدي تاعك، الفكره تاعك ما تقدرش تحطها 100% في لينابي ولا في كوم بروف. دونك الحاجه الزوجه، كاين بزاف اللي يسالونا يقول لك راني حايب نبدا ما عرفتش منين نبدا. دونك هضرنا عليها في الكومونتير الاول. اسكو نتوما ديروا لي زاسوسي معاكم، اسكو تروحوا وحدكم، كل واحد يحس روحو يشوف الظروف اللي تليق به. ما كانش ان روسيت
سيونس اكزاكت. كاين اللي يحب يخدم وحده. انا ما جو ديكونساي، نقول لكم ماشي مليح اللي يخدم غير وحده 100%، بصح كاين اللي ما يقدرش امبوسيبل يخدم مع واحد اخرين. هادو سي دي كا اكسيبسيونيل صغار، ما كاش بزاف منهم. مي الاخرين خدموا اون جروب. اللي يفهم في الترونسبور يدير ترونسبور، اللي يفهم في الادسنس يدير الادسنس، اللي يفهم في ديفلوبمون فلوتر يدير فلوتر، اللي يفهم في اكس كود يدير اكس كود. دونك كل واحد والميتي تاعو. دونك الواحد اللي يقعد غير وحده يقدر يخدم خدمه، مي كي يكونوا في 4 ولا راهم يربحوا، راهم يمولتيبليو الوقت فوا 4. لا فيتيس سرعه تاع الديفلوبمون مينيموم فوا 4 ودي فوا ميم فوا 10. يكونوا غير 4 عباد يمولتيبليو فوا 10 على جال، باسكو لونتوزيازم الحماس اللي راه عندهم باش ينجحوا. هذه ما تعرفوها حتى كي تشوفوها في الميدان، وتشوف باللي كاين ناس اللي موالفه يخدموا غير 8 سوايع، بصح كي يدخل في اون ايكيب يشوفها شابه وموتيفي تو، يبدا يخدم مام 10 15 16 17. انا شفت لي زالجيريان ماشي لي جابوني اللي تبان لهم نورمال، يخدم 17 ساعه في النهار والله ما يعيا باسكو علاش راح يحس باللي راه يخدم في مشروع اللي يليق به، وايكيب يقيموه ويريسبكتيوه. دونك هنا كاين الريسبي. هذا الريسبي اللي اوبليجي علينا كامل نكونوا محترمين بيناتنا. دونك لا كيسيون اللي بوزيوها حتى هي بزاف، سي اما هما لي دومين اللي راهم يتمشاو. هذه بزاف لي كيسيون يتبوزا، ما كاش جواب هكذا يقول لك الدومين اللي راه يتمشى. الدومين اللي يتمشى مليح هو الدومين اللي انت تحس روحك تخدمو افيك باسيون، راك تخدم متحمس، راك تخدم راك تخدم باش تنجح. دونك هذاك هو الدومين اللي ينجح. ولكن الا باش هذاك الدومين راهم ديجا عندك 1300 منافس، ماشي كيما الدومين اللي راكم 4 ولا 5 تاع المنافسين. هذا لازم تفهموها، باسكو الا باش انت كيما قال لك سوبيرات ولا القهاوي ولا يكون عندك بزاف لي كونكورون، وصعيب بزاف باش تدخل في المارشي. كي نقول لك صعيب ماشي مستحيل، لا ماناش نقولوا امبوسيبل تنجح، بصح شنو الظروف صعيبه باش تنجح في هذا الميدان. اذا فوالا غروسو مودو كيفاش تلونسيو ان بروجي. بون ما نقدروش نهضروا على كامل لي بوين. كاين دي بوين اللي وين كاين انسان كيما راه بوزا لنا كيسيون يميتريز التكنيك، واحد اخر يميتريز الماناجمنت وميتريز هادو. دونك يكونوا انصامبل، يكونوا دي اسوسيي، كل واحد يميتريز تكونوا يميتريز ان بوين. لو نومبر داسوسيي كاين بزاف اللي يسقسيني شحال لو ماكسيموم تاع النومبر داسوسيي. فو ميو ما ديباسيوش في اللونسمون، ما ديباسيوش 10. انا يبان لي باسكو كان ديباسي 10 تبدا تصعب الحاله، سورتو بلو طار. ديباسي 10 معليش بلو طار تعاود تزيد بالعقل. كي نبداو نوليو كوم اون فامي، نبداو نزيدو نكبروا يكون بالك امبلوايي، ندخلوا معايا اسوسي، نبدا حتى هو ندخلوا اسوسي، باسكو حتى هو علاش لا كيما قال لك امبلوايي يكون متحمس ويكون يخدم خدمته مليح حيتو، علاش لا مليح يدخلوا اسوسي معاه. سي اون بون شوز. دونك الا كاين دي كيستيون. بون جمال ابارامون il a un problème de connexion. راني هنا حاضر. بغيت نخليك وحدك في الكرون هيك باش دوكا انا خاطي دوكا انت انا عن بالي عندك بروبليم دو كونيكسيون، سي بور سا دوكا غير حنا في شرك لي كيستيون باذن الله تعالى يا ليكيب كيستيون بار كيستيون ان شاء الله. مرحبا بليزير. حاجه تروح في باطل ربي. هيا السلام عليكم. Alors, j'ai un bon bagage. Alors, Costillo. J'ai un bon bagage en management. Aujourd'hui, salarié, j'ai un projet en informatique, conception logicielle, la partie fonctionnelle, je la maîtrise. Pour la partie technique, aucune notion dans le domaine. Alors, je dois solliciter des informaticiens, mais j'ai peur que mon projet soit volé par ces derniers. Est-ce qu'il y a une méthode pour protéger le projet?
تري كومبليكي الا ما يكونوش معاك دي زومبلويي. الا كانوا معاك دي زومبلويي راهم معاك، دونك الكود سورس راه الداخل معاك. الا يكونوا دي فريلانس صعيب بزاف باش تبروتيجي، سوف الا فو ميتريزي دي تكنيك كيفاش تمد لكل امبلويي تمد له اون بارتي تاع الكود، ولاسومبلاج انت ديرو وحدك. مي تكنيكمون فريمون سي تري كومبليكي باسكو تكنيكمون باش دير وحدك لاسومبلاج صعيبه. دونك خمم مليح باسكو تكنيكمون لازم لك دي زوتي، ولا شوف دي اسوسي معاك يكونوا تري فور اون تكنيك. دونك انت خليهم هما يخدموا هالكوتي. جو ne pense pas ان بون تكنيسيان ولا ان بون انفورماتيسيان يقدروا يسرقوا له الكود، ولكن الريسك زيرو ما كانش ريسك زيرو دون الموند. سي ديرها حاجه في راسك، تقدر من يوم لغدوه ميم السيرفر اللي راه عندك ولا البيسي اللي راه عندك راك تخدم به يهاكيوك يسرقوا لك الكود. سي مانيش نقول لك لازم تتوسوس، مي لو ريسك زيرو ما كانش، وما لازمش دير في راسك باللي كاين مشروع فيه ريسك زيرو. ما كانش هذه في العالم. ما نون سي سونس. جيسبر نكون جاوبت، والله اعلم. ما سي نون سي سونس. جمال، لا ميثود كيفاش ولا لي ميور كونساي باش نديرو ولا نخيروا notre associé et كيفاش نكملوا l'association à long terme. Le meilleur associé انا pour moi سي كي تقول له الديفو تاعك وتقول له بلي دار مشكل يزعف شويه ويزول، ما يقعدش حاقد عليك. هذاك سي بون اسوسي. ولا شتو تقول له اون سامبل كريتيك، تقول له لا ما لازمش نديرو هكذا، وانا في جالي يبان لي ما نديروش هكذا، نديرو حاجه اخرى. اون سامبل كريتيك ميم في الدومين تاعو. الا شتو دقت له صاي خلاص يقول لك يكبرها كبيره بزاف، انا جو دي كونساي هادو لي جون اسوسي خاطر تحصلوا بهم بلوطار، باسكو المشاكل اللي كاين بلوطار بالك 1000 ولا مليون مره صعاب على المشاكل اللي هذه كريتيك. ما عجبتنيش هذاك لا كولور، ولا ما عجبتنيش هذيك لا بوليس كاركتير، ولا سي دي فوا على دي فيتيليتي يبدا قريب يضرب. سي سا سي با انتريسون. زيدي نوت كيستيون. C'est le problème majeur de toutes les entreprises en Algérie, le recouvrement des créances. Oui, la plupart des ateliers sont en difficulté à cause de ça, et le lobbying des importateurs qui a émergé ce phénomène de crédit. Avec des gens, on l'appelle roulement. Oui. فهد علي عندك الحق. علاش لي امبورطاتور جاتهم سهله الحاله؟ باسكو كاين من جهه اخرى كاين اكسبورتاتور يسهل له الامور. الاكسبورتاتور لو ميتي تاعو يسهل الامور. لامبورتاتور تاعنا لو ميتي تاعو يسيني لي دوكيومون. حاشا اللي ما يستاهلش شي كامل، مي لا ماجوريتي تاع لي زامبورتاتور تاعنا في الجيري يعرف يسيني دي دوكيومون. لا دو كريدي يجيب برودوي ويبعثوا في المارشي، يجيبوا ب 1 دينار، حايب يبيعوا ب 50 دينار، يربح. بون هادو ماشي كامل الربح تاعو، كاين لي زومبلويي كاين هذا. دونك هو ما عندوش كونطابيليتي، ما عندوش هادي. لازم نخرجوا من هذا الموديل. هذا الموديل يدينا الهاويه الهلاك. هذا الموديل يدينا الهلاك. ولا رانا نزيدوا نتبعوا هذا الموديل، رانا رايحين للهلاك، رايحين للجرف ا غراند فيتيس. علاش رايحين للجرف؟ جو برون اونت بارونتيز، حنا الجزائر ديبون 98% من لي زيدروكاربور، غاز، بترول. هاد 98% الا باش نخصوها كامل لامبورطاسيون تاع الخرده تاع الشكيل، هادي صافي دير نهار اللي نجي نامبورتي الدواء اللي لازم عليا نامبورتيه. بالك ما نقدرش نخدم كامل الدواء، ما كاش بلد في العالم يخدم كامل الادويه في البلد تاعو. دونك كاين ادويه اللي لازم نستوردوها. هذه كان نستوردها معليش باش نداوي الناس، سي تو افي نورمال على الراس والعين. بصح انا الا باش نستورد مسمار اللي كابابل يكون يخلصه هو ب 1 دينار 10 تاع المسامر، يبيعوه لي ب 10 دنانير المسمر الواحد. دونك هنا رانا نون سولمون نمدوا له لي دوفيز اوتو بانكير، وراو يغش في السلعه تاعو. والمسمار نقدروا نخدموه هنا، هذه ماشي تكنولوجيا عاليه. كاين بعض المواد ولا بعض لي برودوي المنتوج اللي يكون فيه
التكنولوجيا عاليه بزاف، لي سكانير تاع لا ميديسين، لي زورديناتور بورطابل اونكور، لي زورديناتور بورطابل ولا لي لابتوب ولا نقدروا نمونطيوهم هنا. مي تو ديبون، الا باش كي نمونطيه هنا يسقام لي غالي علينا امبورتيه، دابا نامبورتيه ونخدم حاجه اخرى اللي نقدر نكومبونسي، يسميوها لا بالونس كوميرسيال، لا بالونس تاع الصادرات والواردات. هاد لا بالونس الا تكون ايكيليبري بلوز او موان نقدروا نعيشوا بها لي جينيراسيون ان شاء الله اللي يجيو. بصح الا باش نخمم غير في روحي انا، نعيش روحي في الرفاهيه ونبدر والاخر، وولادنا ولادنا كي يجيو تقول لهم كلينا الطعام واللي فاتوا الطعام يقول لك ليت. هنا ما راناش في عقليه تاع استراتيجيه، رانا في عقليه تاع تيري برك كما يقولوا بالعاميه. سؤال واحد اخر. جو سالي بارك الله فيك خويا حسين. جو تو سالي اوسي. جيسبر ما هضرناش بزاف لي بيتيز فينانس على لا فينانس. الا هضرنا كاش بيتيز ولا سمح لنا، والناس تاع لي فينانس يسمحوا لنا. جوست الراي نتاعنا باش لي فينانس ان شاء الله. لا جو فو كونساي دو سويفر لا شين يوتيوب تاع حسين بوكابوس، اكستراوردينير. يفهم دي كونسيبت تري كومبليكي في لي فينانس، يفهمهم دي ميثود تري سامبل، تتعلموا منه بزاف صوالح. ميرسي خويا حسين، ميرسي. Concernant le livreur au démarcheur, c'est un poste très important car il reflète l'image de l'entreprise. Oui, tout ce qui est, شوف بارك الله فيك, tout ce qui est en front office, كامل الناس اللي راهي تهضر مع الزبون مع الكليون هادوك لازم نفورميوهم، لازم نشوفوا اون كونترول كيفاش عندهم الفلو، باسكو الا باش يهضر مع 350 زبون في الساعه ولا يهضر مع 5 تاع لي كليون في الساعه ماشي كيف. الناس اللي تكون دي فوا في اوريدو ولا في جيزي ولا موبيليس يكون في الكيشي، يحسن لهم عاونهم بالعقل عليهم، باسكو دي فوا ماشي سهل عليهم. يكون الناس يجيو يعاود اون فان جورني دي فوا ما تقدرش تهضر. مي على المؤسسات نتاعهم يسقموا الاوضاع، ماشي الكليون هو يتحمل الاوضاع. المؤسسه تاعو لازم نسميو هذا لوديت ماركتينغ. لوديت ماركتينغ واش نديروا فيه؟ نقيموا نشوفوا لا فورس دو فونت تاعنا كيفاش راهي تتعامل مع لي كونسوماتور. الا باش خصنا نديروا لهم فورماسيون، ولا باش خصنا نخفوا عليهم. باغ اكزومبل الا باش يخدم 8 سوايع يبدا يخدم غير 4 سوايع، و4 سوايع يستقبل فيها 1600 كليون، بزاف عليه صاي خلاص غير ما يزيدش يخدم، باسكو كي يزيد يخدم راه يولي بروبليم على المؤسسه وحتى هو يمرض. حنا ما خصناش نمرضوا الناس، حنا خصنا ماذا بينا هذاك العامل ولا هذاك الموظف ما يمشي لدارو مريح، يمشي يقضي حاجته، يمشي يشوف الفاميليا تاعو، خير ما يقعد يتم ويتضارب لنا مع كليون ولا اوت شوز. السلام عليكم صلاح الدين ورحمة الله وبركاته على هذه المداخلة، شكرا. ما هي أحسن صورة للدخول في مشروع كصاحب فكرة والحفاظ على الوجود مع المستثمر؟ وهل مؤسسة العدالة في الجزائر تعطي وتحفظ لصاحب الفكرة حقه في المشروع؟ هنا سؤال مليح، ولكن أنا ما عنديش كفاءة في العدالة في الدروا باش نعرف كامل النقاط، ولكن أنا واش نعرف كل ما هو مكتوب عن الموثق يكون محمي. كي تكتبوا عن الموثق كل ما الحاجة اللي ماشي مكتوبة عن الموثق ما تقدرش تحميها. اللي هدرتها بلسانك ولا كتبتها في ورقة بيناتكم وما عندهاش الورقه بيناتكم، هي الناس زمان يقول لك الثقه في الكلمه، وصح هي سي فري الرجال مولي كلمه ولا بصح دركا واش حبيت نقول لك ماني اسكو خلاصوا رجال، اسكو الكلمه ولات ما عندهاش قيمه وما نقدرش نهضر هكذا. ولكن انا ننصح كل الناس تروح عن موثق يكون هو الانسان المناسب اللي خدمته باش يسجل كل هاد الافكار ولا كل هاد والفكره. حاجه مليحه اللي لازم تفهمها،
ما نقدرش نكتب لا توتاليتي تاع الفكره، باسكو الفكره عمرها ما تكون فيجي، ما تكونش حبر على ورق بوندون توت لا في، صعيبه. هنا انا ما نعرفش فكره بدات في 2010 ولا 2020 ما تطورتش. تتطور كل يوم الفكره، تتطور على حساب ومليحه كي تتطور على حساب السوق، لأن الفكره تتاقلم مع السوق. اذا الفكره ما كانتش مأقلمه ما تاقلمش مع السوق، راه فيها مشكل وخلل، وصعيب بزاف باش تقدر تجيري هذيك الفكره بارابول المنافسين، باسكو كامل المنافسين كامل لي كونكورون تاعك في العالم كامل يتاقلموا مع السوق. لازم يشوف الزبون اذا يشري عنده عليه الفكره ولا لا. الى هذه جيسبر جاوبت الكوتي اللي نعرفه انا في القانون. Khalil, une question pour lancer une start-up qui nécessite par exemple 4 personnes. Est-ce qu'il est conseillé de trouver un investisseur et recruter des gens, ou bien de trouver des actionnaires qui ont des compétences à m'aider à lancer le projet? Un investisseur, alors plus précisément, est-il préférable de partager le pourcentage avec un investisseur ou bien des gens qui vont travailler avec moi? La question مليحة، mais comme ما نعرفش المشروع ما هو، واش نقول لك الى لقيت الكفاءات لي كومبيتونس نتاع الناس اللي يقدروا يخدموا معاك، سي اون بون شوز. ولكن تقدر دير للزوج. الا لقيت ان انفستيسور اوسي اللي يقدر يجيب لك الكاش، حتى هي سي اون اكسيلونت شوز للزوج، وكان يكونوا انصومبل سي مانيفيك. بصح وشنو لو بورسونتاج فيها باش تحطوا في المايند سيت تاعكم باللي مشى الوقت باللي انت بروبريتير تاع 100% تاع المؤسسه تاعك. لانه اللي بريفيرابل تكون عندك 10% تاع مؤسسه اللي تسوى مليار، كو يكون عندك 100% تاع مؤسسه اللي تسوى 100 مليون. هي لو شيفر لو مان، يعني عندك 100 مليون لو شيفر كيف، ولكن الامباكت في المارشي ماشي كاع كيف. كي تكون عندك مليار ويكون عندك 100 مليون ماشي كاع كيف عندك لا سوليديتي تاع لونتربريز مليار، اون سي جامي يكون عندك ان موفي بايور، يكون عندك ان بروبليم لاسيورونس كيما هاليامات راه عندنا بروبليم تاع الكوفيد 19. كامل هادو دو بريفيرونس يكون عندك دي اسوسيي. بيان سور هذه سي با اون سيونس اكزاكت، مانيش نقول لك محتمه عليك، ولكن الانسان ما يقدرش يكون مختص في كلش. دونك سوا دير دي اسوسيي سوا اكسترناليزي وتخلص. الا عندك دراهم باش تخلص لازم تجيب لانفستيسور، سي سا البروبليم. Identification des risques, évaluation, plan d'action pour faire face. Avec le temps, on évolue et on gère mieux les risques, sauf risque majeur ou changement de réglementation. On évalue les risques, tout dépend, parce qu'il y a beaucoup de paramètres qui يتبدلوا. وسورتو حنا المؤسسات les entreprises financières les banques تاعنا، انا اونكور اون فوا ماشي فينانسيير، مي واش نعرف القضيه اللي نعرف عليه سي كو البنوك تاعنا سي مازال خصها اون ايفولوسيون باش تولي على حساب البنوك، مانيش نقول تاع البلدان كامل متطوره، مي باش او موان اون فليكسيبيليتي. البنكي مازال ما عندوش اون فليكسيبيليتي باش يقدر يجيري دي ان بري بانكير اكسيتيرا. مازال لازم لك لا غارونتي تاع لو بري مي دون مانيير تري كومبليكي، باسكو علاش حنا نامنوا في الاستثمار تاع لي ماشين ماشي في الاستثمار نتاع الذكاء. نهار اللي نبداو نامنوا في الاستثمار تاع الذكاء، هذاك الوقت يكون البنوك بالك ان شاء الله يبداو يفهموا سي كوا بلي الذكاء غالي، صعيب تكومباري الذكاء بلا ماشين. باسكو بور لانستون نعطيو رانا نمدو بوكو بلوس دامبورطونس على ماشين كا ليتر هيومان. Est-ce qu'on trouvera des difficultés avec ce système actuel à n'importe quel domaine où vous voyez que tout a changé? Sauf le changement vient d'une manière graduelle. ما كان aucun changement، ما كانش un changement يجي كيما تستالي ويندوز ولا تنحي ويندوز تستالي لينكس ولا تستالي
يفو سافوار كنا نهضروا على لا ريسورس هيومان. لا ريسورس هيومان 10 عباد صعاب بزاف باش يتفاهموا بيناتهم ويبداو يخدموا اون هارموني. ال10 عباد هذوك باش يبداو يخدموا اون هارموني في ليكيب تاعهم لازم لهم 6 شهور 8 شهور تاع لي زيفور باش يبداو يكونوا اون هارموني. اون هارموني سي كوا بالعربيه والله ما نعرف لو تيرم بصح كي تشوفوا الموسيقى العازفين تاع الموسيقى تاع لا سيمفوني كي تشوف لا سيمفوني تاع بيتهوفن اللي يلعبوها اكسيتيرا عندك بالك 130 ولا 150 عازف وكامل كي تسمع الموسيقى هذيك تكون مغمض عينك غير تسمع تقول سبحان الله كيفاش راهي مجريه على نانو سكوند. هذيك يعيطوا لها الهارموني. كل واحد يعرف المده اللي يلعب فيها ويعرف النقطه اللي يلعب فيها ويعرف الميدان اللي يلعب فيه. هكذاك في المؤسسه. فما بالكم في تكون في دوله تكون في قاره. احنا الجزائر قاره كبير دونك باش انت لو شونجمون يجي في نهار. لو شونجمون راهو يجي لا بروف رانا كي رانا نسالوا كي كنا هادو لي كيستيون اللي راكم تبوزيوهم ما كناش نبوزيوهم في 2002 و2003 ما كناش نعرفوهم. ما كنا نحسبوا باللي هذه من المستحيل باش تقدر نهضروا على الانتربرونيا والانتربرونور. كاين بزاف اللي كاين يحسب انتربرونور غير البنيان غير تاع البنيان ما كاش عارف بلي انتربرونور كاين تاع اوسي تاع انتربريز باش يجيري لونتربريز. Il faut que Hicham décroche un poste de conseiller. مش عارف تو ديبون اسكو صعيبه هذا باش نجاوب على لا كيسيون هذه. شكرا فهد علي. Shakib Hessa, une question sur le problème de facturation. La majorité des grossistes refusent de facturer. Oui, c'est vrai. Et en cas de facturation, on se trouve avec des prix non concurrentiels sur le marché. Any solution advice. Très très compliqué comme solution. La solution راهي في الدولة. Elle doit imposer la facturation partout, y compris la facture عند الكليون فينال. Ça veut dire un simple citoyen نروح نشري PC portable نروح نشري une imprimante ولا لازم لي le nom, le prénom, l'identifiant تاعي. L'identifiant تاعي c'est quoi? Soit identifiant اللي راني نخلص c'est-à-dire كيما un numéro d'identifiant fiscal تاع l'entreprise لازم لنا un numéro d'identifiant fiscal تاع البيرسون فيزيك. علاش؟ باش نون سولمون نعرف باللي انا راني شريت حاجه دونك كاين تراسابيليتي دونك راني نكونسومي وهذيك بلوطار تساعدني انا ولا تساعد البنوك باش دير لنا قروض مصغره باش تقدر اون ديناميز لو سيستم. ولكن الا باش انا نشري بدون سون فاكتور والامبورطاتور يبيع لكم سون فاكتور ما Mm-hmm.